ليه صديقة أجنبية بتحكي لي إن طول عمرها كانت في مدرسة داخلية في ألمانيا، ولما كبرت دخلت الجامعة في دولة تانية، ولما خلصت اتجوزت واستقرت في مصر. كان سؤالي ليها عفوي: طب وضع أهلك وأسرتك إيه؟ دول ملحقوش يشوفوكي. قالت لي عندنا مفيش كده، التوجيه من بعيد ولحد سن معين، وكل واحد بيعيش حياته بالصورة اللي شايفها صح. مسكتش إني أصارحها إن في إيجيبت الأم بتفضل كابسة على أنفاس العيل لحد ما يتجوزوا، وبعدها تفضل تتدخل في كل حاجة لحد ما تطلقوا، ونيتها خير والله مهتمية بيه. مش معناه إني مقتنعة بالفكر بتاع خلف وارمي، لكن برضو تفسيرنا للاهتمام مبالغ فيه حبتين. بنفضل نهتم بأي حد لحد ما نشيل الهم ويبقى ذنب. دكتور أحمد، ازاي حضرتك؟ يا أهلا بيك. ازاي نفرق ما بين الاهتمام الزيادة وإن احنا نوصل لمرحلة شيل الهم؟ هو أولا لما نبدأ نسمي الحاجات بأساميها، احنا بقينا عايشين في فترة كده، لو حد جاي بيكلم حد قد ايه هو تعبان أو بيعاني، لو ما لقاهوش بقى حزين يبقى هو مش مهتم بيه. لو ما لقاهوش ان الهم كده وبقى عنده غم وحزن وألم، يعتبر انه كده مش بيحبه ومش مقدره ويزعل منه. خلينا ناخد جولة في الكتب السماوية اتكلمت عن الحزن. بالمناسبة مش انا قلت لك في حلقة من الحلقات لما كنا بنتكلم في الدين والعبادات ان الناس كتير جدا بتعمل 5% وفاكرين نفسهم بيعملوا الدين. تمام. تعالي شوف الدين بيتكلم ازاي بقى، بيقول لك ايه عن الحزن اللي الناس كلها عايشة فيه ومش مدرك هو ليه المشاكل بتحصل لي، لانك مش بتطبق الدين. شوفي الحزن في الكتب السماوية ايه اخباره. تمام. في التوراة: ولا تحزنوا فإن الحزن يجلب الموت، وغمة القلب تحني القوة. لا تسلم قلبك إلى الحزن، بل اصرفه ذاكرا الأواخر، للآخرة يعني. دي في التوراة. في الإنجيل: لئلا يكون لي حزن على حزن. وآية تانية: وأما حزن العالم فينشئ موتا. وفي آية ثالثة: لكي لا تحزنوا كالباقين. انتوا مختلفين دلوقتي بقى، المفروض بتطبق الدين فانت مختلف. في القرآن: ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. وفي آية تانية في القرآن: لا تحزن إن الله معنا. وفي آية ثالثة بالمناسبة: لا تحزن إن الله معنا، لما الناس بيفسروها بأسباب النزول بيعتبروها قصة. ده سيدنا محمد قالها لسيدنا أبو بكر، بيقول لك ربنا لا تحزن، ربنا معاك في أي موقف. فبلاش بقى تعيش بالموقف بتاع زمان اللي هو اسباب النزول وتنسى انها ايه امر ليك انت، ربنا معاك في اي حاجه، ما تزعلش. ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين، لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما اصابكم والله خبير بما تعملون. وبالتالي الحزن اصلا منهي عنه في الدين، فلو انت بتطبق الدين اوعى تبقى زعلان. عاوز تقدر تعرف درجة تقييمك لدينك أو درجة عبادتك لربنا صح، شوف مقدار الحزن اللي في حياتك. إذا كبير اعرف إنك أبعد ما يكون عن الدين. حلو كده؟ والله فعلا. أيوة، فانتبهي بقى. عشان كده ربنا قال ما هو الإسلام أصلا هي أول درجة: بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. انت عاوز تعرف درجة اسلامك لله عاملة ازاي؟ شوف مقدار حزنك وخوفك معاه. وبالتالي ويمكن هقولها من ناحية الخوف كمان، ان في ناس بقى عشان تبين قد ايه هي مهتمة بولادها تخاف اكتر وتبدأ تكتفهم وتراقبهم. ده مش اهتمام، سميها باساميها، قولي انا خايفة. وربنا عرفنا على فكرة الخوف نقص ايمان، لا يمكن يجتمع خوف مع ايمان في قلب واحد. يعني هديكي عندنا مثالين ليه بس لو حد خاف من الاسد؟ ما انا هديكي مثال بقى. ده انتبهي كده. الخوف اذا حاجه حصلت فجاه فانا من خوفي خدت اكشن وبعدت، لم يستمر دقيقتين 3 4 5 ماكسيمم، ده طبيعي. لكن مستمر في حاله الخوف وبعملها كل شويه، ده هو الغلط. معايا؟ خاصه لو من غير مبرر بقى جسيم. ايوه، وبالتالي انتبهي كده. سيدنا ابو بكر لما كان في الغار كان بدأ يقلق ويخاف، فلما النبي قال له إن الله معنا فذكره. الإنسان لما يخاف ساعات بينسى شوية، فلما يتذكر اختفى الخوف على طول. الإيمان بيعلى، الإيمان بيزيد وينقص. فاعرفوا كده، كل ما الخوف زاد اعرف إن الإيمان بينزل، الخوف بيعلى الإيمان بينزل أكتر. معايا؟ تمام.
في عندنا قصتين في القرآن برضو على الخوف مهمة قوي، عشان مش قلنا في حلقة الجزاء ان اللي بيحصل جزاءك. سيدنا يعقوب، وده كان تعليم ربنا، كان سيدنا يعقوب كان بيخاف على ابنه جدا معاه، فربنا بيعلمنا في مثال سيدنا يعقوب ان اللي بيخاف على ابنه قوي وخايف يخرجه هيتاخد منه. فسيدنا يعقوب كان خايف على ابنه وخايف يخليه يخرج مع اولاده، اللي خاف منه حصل. طيب ام موسى كانت خايفه عليه، اذا خفتي عليه سيدنا موسى، فلما خافت عليه رميته في البحر. شفتي الايمان بقى؟ فان خفتي عليه فالقيه في اليم، رجع لها تاني. عشان ربنا يدينا مثالين، لو خايف وانت اللي عمال تحمي، ربنا اللي بيحمي. خد بالاسباب بس انتبهي، ام موسى كانت خايفه خوف طبيعي. ليه؟ فرعون نازل يقتل الاولاد في البيوت، فده خوف طبيعي. فمع ذلك اخذت بالاسباب ورمت ابنها في البحر وهي مطمنه. سيدنا يعقوب كان الخوف بتاعه ده الخوف اللي بيعملوه الاهالي دلوقتي، ده مش طبيعي. انا خايف يخرج، ما يخرجش معاكم، اشمعنى ده؟ فاهم اقصد ايه؟ فده ما كانش خوف طبيعي، وبالتالي كانت نتيجته ان هو ابنه بعيد عنه سنين. يبقى عشان كده برضو هديكي حته ثانيه كمان. برضو انا الموروث عندي مشكله معاه. لا، والتفسيرات كمان بتبقى تفسيرات ابعد ما يكون هتخطر. ده اللي بتكلم فيه. احنا عشان كده بقول يعني احنا سيدنا يعقوب نبي، وده خاطر قلبه حاسس عشان هو نبي ان ابنه لو خرج هيحصل كذا. ما بيغلطش يعني؟ لا مش قصه غلط، يعني واخدها من باب ان قلبه حاسس ان لو خرج هيتضرر. اي حاجه بتحصل للانبياء كانوا بيتعلموا، يعني حتى لما كان عامل الصبر، ونتكلم في الصبر بعد شويه في الحلقه الاخيره. لما كان بيعمل الصبر كان عامله غلط، فربنا علمه فعمله صح في الاخر، فابنه رجع له تاني. بالمناسبه، اذا انت الحاجه اللي انت عايزها ما جاتش، يبقى انت مش صابر صح. هنتكلم فيها في الصبر ان شاء الله. المهم يعني الصبر وسيله تخلي الهدف اللي انت عايزه يحصل بسرعه، مش قهر عشان تصبر على البلوه اللي انت فيها زي ما فهمونا. هنتكلم فيها في اخر الحلقه ان شاء الله. اللي انا اقصده ايه بقى؟ زي ما قلت لك عندي مشكله مع الموروث بتاعنا للاسف، لان معظمه ملوث، فاللي بيفكر وبيبقى حنيفا بينقي ياخد الصح ويشيل الباقي. هم محترمين، ده كان اجتهادهم، ولكن ما عادش ينفع في الزمن ده. ناخد المناسب والغير مناسب نسيبه، ما ناخدوش، لان هو مش آلهة، هم بشر بيخطئوا. فمن ضمن التفسيرات بقى الغلط اللي توارثت والناس بتقولها كتير، وبسمعها ساعات في فضائيات من بعض الناس المتحدثين في الدين، يقول لك ايه؟ النبي بيقول من لم يهتم بأمر المسلمين فليس منهم. ماشي، هو قال ايه؟ من لم يهتم، ما قالش من لم ينهم، ما قالش من لم يغتم. وبالتالي انتبهي كده، ركزي في المثال ده. انا جالي مرض، فمراتي تهتم بيا، تعبت وزعلت، مامتها لقيتها زعلت هي كمان، اما كله بيهتم بقى، فبقى جوزها او حمايه لقى مراته زعلت فزعل هو كمان، فاولاده لقوه زعل فالحزن ينتشر في العالم بقى بحجه الاهتمام. صح فعلا، ده مش منطقي. فانا النهارده هديكي مثال تاني، دوله بيحصل فيها مشكله ولا بيحصل فيها لخبطه، هل اهتمامي ان اقعد جنب التلفزيون اعيط هو ده اهتمام؟ ده انت كده بتعمل لهم اللي هم عايزينه. هم عايزين الكل يهتم كده، افضل قاعد افتح التلفزيون واعيط يا حبيبي يا ابني يا ضنايا، هو ده اهتمام؟ ده تدمير. خلي بالك. امال يعني ايه اهتمام بقى؟ اقول لك على سر طاقي، سر خطير جدا جدا، وانا ساعات بقول على حاجات خطيره عشان الناس ينتبه، ف ركزوا في الحته دي. بخاف انا من الخطيره. لا خطيره مفيده يعني. صحيح، ايه الاسم ده الخطيره دي؟ المهم مهمه. خلاص؟ ايوه صح. برضه مهمه على فكره، سلبيه جايه من الهم. برضه هامه. ياه والله. المهم هام غير مهم، مهم يؤدي الهم. المهم مشكله كبيره. بقول لك الاسماء دي مشكله، لازم الواحد ينتبه بيسمي حاجات ازاي. من كتر ما الشعوب العربيه، ركزوا في الحته دي، كانت بتتفرج على اللي بيحصل في دوله زي فلسطين من الاذى الاحتلالي اللي حصل من الاحتلال، وبداوا يعيشوا الهم ويعيشوا الحزن، طاقتهم بقت كده، جذبت لحياتهم كل اللي كانوا بيعيشوه. يا معقوله؟ فانتبهوا عشان دي حته خطيره جدا. ليه الدين علمنا ان انا لما الاقي حد في ابتلاء بسرعه اركز في نفسي واعلي طاقتي، اقول الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاهم به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. بركز في اللي عندي عشان اعلي وبحس بالامتنان. يوم اللي يحصل اللي عندي يزيد، وبعدها كده اهتم بقى،
اذا كان ينفع اساعده، اتبرع، مش لازم انغم. معنى جميل جدا. فالاهتمام ان انا اذا اقدر اساعد، اعمل ادعي وانا في حاله اخلاص وخشوع لله، اقدر اتبرع باموال، اتبرع عشان انقذهم، اقدر اعمل اي حاجه اعملها. لكن ان انا اعيش الهم والحزن اللي الدين نهى عنه ويدخل لي من الموروث باسم الدين، يبقى بتعبد مين بقى؟ ما ربنا بيقول لك ما تحزنش اهو. صح. نطلع فاصل ونرجع تاني نكمل بعد الفاصل ان شاء الله. بنتكلم النهارده عن المعنى الحقيقي لكلمه الاهتمام والهم، وايه الفرق ما بينهم. دكتور احمد، انا ليا سؤال، ايه الفرق ما بين المعنى الحقيقي للاهتمام او الاهمال بقى والتقصير، وان انا بدي مبررات؟ يعني على سبيل المثال، وانا يعني حابه برضه ان احنا نشارك المشاهدين معانا في المثال ده. انا كانت بنتي حفله المدرسه بتاعتها النهارده ووقت التصوير، وبعدين استشرت دكتور احمد ان احنا هلغي التصوير ازاي، دي في يعني حاجه خارجه عن ارادتنا ان احنا مش هنقدر نلغي، والحفله مش هحضرها ازاي، ودي حفله اخر السنه. فدكتور احمد اداني مفتاح وحل ان انا اخد رايها وافهمها ان انا عندي ظروف في شغلي، وان انا بنقدم برنامج وهيبقى هادف وهيتذاع في رمضان، وان انا استسمحها انها تقدر الظروف. وده انا عملته وفعلا استسمحتها، وانا من هنا بشكر نورين جدا ان هي وافقت، وهي دلوقتي في الحفله وانا قاعده بشتغل. لكن جه معرفش بقى دي وساوس ولا ده صح ولا ده غلط في دماغي، طب انا ممكن اكون بدي لنفسي مبررات وده اهمال. هو يعني ايه اهمال اصلا؟ يعني ايه؟ ما هو انا عشان اعرف انا صح ولا غلط افسر المعاني، اسميها باساميها. الاهمال ان بنتي مثلا هدومها ما حافظش عليها، اخليها تلبس اي حاجه، الاكل بتاعها اي اكل تاخده، ده اهمال. نازله ما اعرفش رايحه فين ولا راكبه مع مين، ده اسمه اهمال. معايا؟ لكن حضوري في الحفله هو ده اهمال؟ امهات كتير حاضرين وهي نفسيا احساسها ان مامتها مش معاها. الإهمال عبارة معناه مثلا إن أنا أساس طبيعتي كده، فأنا أصلا مهمل. لكن أنا عاوز أكون موجودة، ولو ما كانش في تصوير كنت هكون موجودة، ولكن طالما في عندي حاجة دلوقتي أهم، أو حاجة ممكن أبقى مهتمية ببنتي وأدعي لها قبل وبعد ما أخلص هكلمها أطمن عليها، ما هو ده اهتمام. مش إهمال. فين الإهمال؟ وخصوصا كمان انا وضحت لها، وانا اشكرها كمان نورين بجد ما شاء الله عليكي، انت شاطره، الناس كلها زمانها مبسوطه منك دلوقتي ان انت قدرتي ان ماما فعلا عندها ظرف عشان رمضان، وبالتالي ده اهتمام. فين الاهمال او فين كذا؟ فما تسمحيش بقى، مش قلت لك الشيطان بيجي يدي اسماء سلبيه، سميها باساميها. انت كده مهتمه وخليتيها، اكيد شفتي مين يوصلها ومين يتابع معاها، مين هيخليها ترجع، ما ده اهتمام. صح كده؟ انا ركزت في النقطه السلبيه اللي في الموضوع. أيوة كله، ان انا ما حضرتش. دخل الشيطان قال لك انت كده مهمله، تقولي مصدقه الاسم السلبي، فالاسم السلبي يعمل لك الم جوه. عشان كده بنقول سميها باساميها. انا مهتمه معايا، يعني عشان الواحد يقيسها بصفه عامه في حياته ويفرق ما بين الاهتمام والاهمال، او ان هو يلجا او يوصل لمرحله الهم، يفرق ازاي يا دكتور ما بين المعاني كلها بقى؟ بانه يقعد يمسك كل معنى كده ويحاول يفهمه، ويسال نفسه هل انا كده فعلا؟ الانسان المهمل معناه ايه؟ هيجي لبسه مش مهتم بيه. خلي بالك، لبسه مثلا ممكن يكون مش مكوي مبهدل. طب سؤال مهم، هو اصلا انسان بيحافظ على هدومه، ولكن دلوقتي هو عنده ظرف طارئ فعاوز يلبس اي حاجه بسرعه عشان ينزل، مش مهم مكويها، يبقى ده مهمل؟ لا، ما يبقاش الحكم كده. وبالتالي هو اصلا انسان بيهتم، بس دلوقتي في ظرف طارئ فخلاص بعدين دي كده مش اهمال. ما يجلدش ذاته زياده عن اللزوم في حاجه زي وبالتالي كده. بس اما اسميها صح باساميها هتلاقي الدنيا بقت ماشيه سموث كده، او بسلاسه وبصوره بالطبيعيه. والمبالغه بتوصل للهم طبعا. المبالغه هي اسماء سلبيه، يعني اي حد بيبالغ بيبقى بيكذب. على فكره المبالغه هي كذب. كذب يعني شرعا هي كذب. ليه؟ لان بقول حاجه غير الحقيقه. المبالغه معناها ايه؟ انا النهارده مثلا شفت حد يعني وحشني بس بسيط، فقمت مبالغ، يا انا من زمان يا اخي بفكر فيه، ما ده كذب اهو. والله بجد؟ فالمبالغه كذب اصلا، سميها باساميها. مجامله؟ لا، سميها باساميها، كذب. طب دكتور احمد، انا حاسه ان كده فيها لخبطه شويه. هنوقف؟ لا بالعكس، هنوقف. لما انا النهارده مثلا ابقى، وركزي برضو، انا النهارده قايم من النوم فصباعي اتعور، فاقول يا ربي انا متعور ومتبهدل، ما ده مبالغه كذب. قول عندي صباع متعور، هتلاقي نفسك بقيت رايق. يعني بس خليك دقيق ونتكلم فيها في حلقه الدقه، ان انت بس سميها باساميها بدقه بس كده.
هتلاقي الدنيا بقت طب طبيعية. الواحد ما يجاملش فعلا اللي قدامه؟ يعني دي تبقى اسمها مبالغه وحاجه مش صح. انا ما هو ده خلي انت بالك. منور النهارده. لا ركزي وانت معايا. مش منور، النور هو اللي مفتوح. لا ركزي معايا ركزي معايا. انا هجامل كذب يبقى كذب، ولكن هركز على حاجه حلوه وامدحها، ده ايجابي مش كذب. يعني النهارده هديكي مثال، مثلا انا جاي لك اهو لابس جرافطه شكلها غبي والساعه شكلها حلو، فانت هتقولي لي الله جرافطه حلوه يبقى كذب. هتقولي بسم الله ما شاء الله ساعتك شيك جدا يبقى مجامله بس بصدق مش كذب. عينك حلوه، شفت الحلو. سميها سميها باساميها. يعني قولي عشان تخرجي من حته الكذب، لان الكذب مشكله معايا، والناس باختلاط الاسماء بيلخبطوا الدنيا. نرجع برضو للاهتمام. وليه بقول الكلام ده؟ عشان لما نسميها باساميها هنكتشف ان في حاجات كتير جدا بتحصل بتلخبط العلاقات بين الناس وبعضهم بسبب فهم الاهتمام غلط. يعني تلاقي زوجه مثلا بتحكي لجوزها انها تعبانه او كده، فهو ماشي وطب اعملي كذا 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 من غير ما يتاثر، تقول له كده ببساطه كده يعني مش حاسس بيا. طب حس بيا يا اخي. خلي بالكوا، هو ممكن يبقى حاسس بيها، بس انت بتقولي حس بيا وتقصدي حس باللي انا حاساه. سميها باساميها. بس في فرق، انتبهي. ممكن يبقى حاسس بيكي قد ايه انت متاثره، فجاي يهتم وبيضحك وعاوز يساعدك، بس انت عاوزاه يحس اللي انت حاساه عشان يكون بيحبك. بس يا دكتور هننتبه. صح، حضرتك عندك حق فعلا في النقطه دي، بس ساعات الواحد برضو بيحسها. ما هو الواحد برضو مش غشيم يعني ساعات بيحس اللي قدامه ده يعني هيعمل اي خطوه بس باسلوبه، سواء ايجابيه او ان هو مثلا اسلوبه ان هو هادي بس حاسس بيك، متجاوب، بينصت صح، سامع المشكله. كويس. لكن في ناس بصفه عامه ما انا مهتمه، هو مثلا هو ماسك الموبايل في النهايه او بيتفرج على التلفزيون مش سامع اصلا، عشان الناس برضو ممكن يحصل خلط في ما انا عشان كده بقول هو ممكن يكون مهتم بطريقته، ولكنه مش عارف ان انا عشان اكون مهتم ابص في عينيها. ممكن يكون مركز وطب حاضر حاضر وهعملها لك وهو ماسك في الموبايل، فهو مهتم بس بيعمل سلوك غلط. فاهم اقصد ايه؟ تمام. هو بالنسبه له انا مهتم. نعرف الرد فعل يعرفوا ازاي ده مهتم ولا بقى ما بيهتمش. مش شغلي. مش قلنا بلاش احكام. وبالتالي هديجي مثال كمان. الحته الخطيره برضو في حديث منتشر جدا وحديث صحيح على فكره، ولكن برضو الناس فاهمينه غلط. وبالمناسبه الحديث ده طبي. ايه بقى؟ مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد. واخدينه في ثانيه ابتدائي. اذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. بالسهر والحمى. فقال لك بس بقى، او بالسهر والحمى في روايه ثانيه. فقال لك بس بقى افضل قاعد جنبه ميت وعيط يبقى انت كده مهتم. يا جماعه ده حديث طبي، لو سالت الاطباء هيفسروه لك. الجسم لما عضو فيه يتعب ايه اللي بيحصل في باقي الاعضاء؟ بتزود عدد ساعات شغلها فبتسهر. ياه معقوله؟ طبعا عشان يعني هو العضو اداؤه قل فبيساعدوه، فكل الجسم بيزود في عدد ساعات شغله وده السهر. وبالتالي لانه زود في عدد ساعات شغله بيسخن، مش قاعد جنبه يعيط، ده كان جسمه كله مات. وبالتالي احنا بنفهم الدنيا غلط. عشان كده بقول لك انا عندي مشكله مع الموروث في التفسيرات دي. شفتي قلت كذا مره مشكله ما حدش انتبه. يا جماعه ما هياش مشكله. قلت يمكن تاخدي بالك. عشان كده عاوزكم تنتبهوا. انتبه. أيوة. كل الاسماء سميها صح، كلنا ننتبه مع بعض كده. سميها باساميها. طب عندي مشكله مع اسمها ايه؟ لا انا عندي تحفظ على حاجات فيه. يعني تطلع تحفظ كمان غلط ودي مشكله. لا انا متحفظ على حاجات موجوده فيه انا بعتبرها تودي ورا الشمس وحاجات صحيحه، فمش اللي بياخده كله على بعضه كده يحصل له مشكله كبيره. وبالتالي لما اكون مخلي بالي بقى انا بهتم. يعني هديكي مثال، هعمل مشهدين تمثيليين دلوقتي وقولي لي مين فيهم الصح. واحد صديقي تعبان وانا داخل عليه ازوره، يا ايه ده انت اخبارك ايه يا حبيبي، انت بتتألم، لا حول ولا قوه الا بالله العظيم، ربنا يشفيك يا رب. ده كده اهتمام؟ ولا ها يا باشا ايوه انت قدها شد حيلك، ربنا يوفقك يا رب ان شاء الله. بص ان شاء الله بس انوي كده وهتلاقي الطاقه متفجره جوه عروقك وهتقوم زي الحصان. حصان ولا مش حصان؟ ها الاولانيه ولا الثانيه؟ لا الثانيه اكيد. شفتي بقى؟ الاولانيه عارفه هيحصل ايه؟ اول حاجه هيتمسكن هو كمان ويبدا يحس الالم، فالمرض هيزيد عنده. يعني مجرد ما يحس انك متالم طاقته بتنزل اكتر، فممكن يقوم معيط معايا. وممكن يصعب عليه نفسه قدام الناس، فحالته النفسيه تتالم اكتر لانه مش عايزك تبقى كده.
وانت كمان حسيت اللي هو حسه، فالطاقه اتنقلت لك، فممكن يجي لك مرض زيه. طب ازاي الثانيه هتحفزه وتحس بالطاقه والقوه، وبالتالي هو نفسه هيحس بالحماس والقوه بتدب في عروقه. انا كده مهتم في الثانيه، منهم ومهتم. ازاي ندرب نفسنا بقى، الطرفين يدربوا نفسهم ازاي؟ ان انا لو هو الطرف الايجابي اللي هيعمل الخطوات الايجابيه، ان هو ازاي دي نطبقها، والطرف المتلقي ان هو ما يقولش قدامه ده مش بيحس، ده بارد. ان انا اسميها باساميها. هسال نفسي سؤال، لو انا عاوزه، انا متضايق ليه؟ عشان هو ما اهتمش، ولا عشان هو ما زعلش، ولا عشان هو ما حسش الالم زيي؟ لان خلي بالك الايجو اللي بيخلي الانسان الكبر عنده عالي بيستمتع بان اللي حواليه بيتألم عشانه. دي كارثه. انت كده مش بتحبه ابدا. اوعي تتخدعي وتقولي بحبه عشان وتبقي متألمه، او تبقي فرحانه انه متألم عشانك. اللي بيحب حد تلاقيه مش عاوز يبين له عشان ما يخليهوش يحس الألم. ده الحب الحقيقي. وبالتالي اللي عاوز التاني انا عايزه يتألم، ولما احس انه بيتألم يا حبيبي انا النهارده اكتشفت قد ايه انت بتحبني، عشان قاعد متألم جنبك ولا قاعد حزين. لا، زعلان عشانها. ده انت بتحبي نفسك كده، مش بتحبيه. وبالتالي حبيبي دائما، ده انت دمرت الفيلم. ما انا بقول لك. فبالله عليكم برضه بالنسبه للحب، ممكن بعدين نعمل حلقه عن الحب. بالله عليكم، الحب ده علم نفس. ما تاخدوش معلومات عن الحب من كتاب او من حد. معظم اللي بيكتب او الاشعار او الكلام ده بيكتب خبراته، مش دارس سيكولوجي، مش فاهم يعني ايه حب علميا. معايا؟ فبيحطوا حاجات تانية، ومن اهمها هي التعلق، والتعلق مصيبه نفسيه وبيسموها حب. فبالتالي يقول لك الحب عذاب. لا، التعلق هو العذاب، ده مش حب. سميها ده لازم حلقه عن ده التعلق مش حب. الحب كله ممتع، مفيش فيه ذره الم واحده، لكن التعلق هو العذاب. فسميها بقى سميها. الدنيا حلوه معاك قوي يا دكتور احمد والله. والله هي اصلا حلوه، احنا اللي ملخبطينها. لا، احنا محتاجين حضرتك في كل بيت. لا احنا بنحط الاسماء، ولو كل الناس بدات تفكر وتسميها بقى سميها، سميها بقى سميها، تعرف تستمتع فيها. وانت السبب، اختار. وقلنا فيها معناها فيها في الحياه الدنيا وفي الحياه الاخره. ان شاء الله الرحمن باذن الله. شكرا جدا يا دكتور احمد، امتعتنا كالعاده. شكرا جدا، ونشوفكم ان شاء الله الحلقه الجايه على خير باذن الله.